والله يابا صلينا الفجر وطلعنا، بعد صلاة الفجر بربع ساعة طلعنا. شو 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 يلا شو بدنا نسوي؟ شلني شل ابوك. شو بدنا نعمل؟ فيش اشي بجسمي ساغ. لا انا اللي كلي يعني، انا كلي ساغ، انا كلي ساغ، انا لسه حطني بلعبة football بلعب. ما انت كل يلا شو بدنا نعمل فينا هذول؟ ما انت كل اللي نقبت الاربع فطريش واثنين منهم طلعوا خربانات. حلو، انا سقت السيارة والبنزين علي. شو بدنا نعمل فينا هذول؟ بنقسمهم اسمة حق. قسم. حلو. اسمة حق. قسم. اسمة حق. ايش هاد يابا؟ شو هذا هيك؟ هاي اسمة حق. مين الكبير؟ مش انا الكبير؟ باخذ الاشياء الكبيرة. شو اسمة حق؟ وين هي اسمة الحق؟ انا مش انا اكبر منك؟ احترام، تاخذ الاشياء الكبيرة. ايوه انت لازم اكبر مني، لازم تشيلني. شو اعمل؟ هي هيك هذا. ايه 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 واقف طيب خلص، مو ما هني خلصوا. لا بعد بعد سب الله بعد. ايش ما هني خلصوا. بعد بعد. ايش بعد بعد عم بعد. هلا هلا تفضل تفضل. شو هذا؟ مش اسمة حق، هاي مش اسمة حق، هذا مش حق، هذا صار غش وخداع. معناته معناته اقول لك معناته واحد كبير إلك. فيش عندك. واثنين كبار إلي. واحد كبير إلك. وأربعة كبار إلي، هاي اسمة طب حلو واحد، طب خلص خليه مش حسبت. أنها واحد كبير إلك وكلياتهن إلي. يلا فيش يلا.